طائرة الراين إير الإيرلندية تتخلى عن 50 من أفراد الجالية في فرنسا. ورونالدو قد يرحل من إيطاليا إلى برشلونة. التفاصيل. لم يتمكن حوالي 50 راكبا من السفر على متن رحلة طيران لشركة راين إير تربط بين تولوز الفرنسية وفاس المغربية. ونقلت وسائل إعلام فرنسية أن طائرة الراين إير غادرت مطار تولوز السبت الماضي دون أن تحمل الركاب 50 بينهم عشرات من مغاربة الجالية الذين كانوا ينتظرون في صالة الإركاب. وهذه هي النصيحة التي يجب على كل شخص أن يأخذ بها، لأن قبل هذا الفيروس هذا كان الإنسان كيمشي ساعتين قبل موعد إقلاع الطائرة. الآن بسبب هذه الإجراءات التي يتخذونها في المطار لابد للإنسان أن يمشي 4 ساعات أو أكثر قبل موعد إقلاع الطائرة. وذكرت أن الطائرة وقبل دقائق قليلة من موعد الإقلاع المحدد في الساعة 7:25 صباحا غادرت بدونهم. وقال مسافر إنه وصل إلى صالة الإركاب الساعة 7:10 صباحا وبعد ساعتين من الانتظار. يعني هذا وصل ساعتين. هذا ما يعني أن الإنسان ديك الساعتين اللي كنا كنمشيو للمطار قبل إقلاع الطائرة هذا كان قبل الفيروس. نعم. ثم إبلاغه أن الطائرة قد غادرت. وذكر أن المسافرون في الراين طلبوا منهم العودة إلى ديارهم فقط. من طبيعة الحال واش غادي يبقاو يباتوا تما؟ لا، لازم أنهم غادي يمشوا. ولكن الخبر المفرح هو أن الشركة وفي بيان لاحق قالت أنه سيتم تعويض المسافرين وبرمجة رحلة أخرى إن شاء الله سبحانه وتعالى، مشيرا أن الأمر سوء فهم. الحمد لله على أن هؤلاء سوف تعوض لهم بطبيعة الحال تلك الرحلة إن شاء الله برحلة أخرى. هذا من جهة. من جهة أخرى فهناك خبر آخر بالنسبة لمحبي والذين يعشقون الكرة المستديرة، كرة القدم، والذين يتابعون بشغف بالخصوص الآن ونحن في البطولة الأوروبية. فالكل تابع تلك لقطة رونالدو. هذا هو الهدف الذي أردت أن أوصل إلى كل شاب مسلم. شخص رونالدو الذي يبلغ من العمر 36 سنة الآن، الذي كان يلعب في الكل يعرف هذا، الكل يعلم هذا، كان يلعب في مدريد الإسباني ثم الآن حاليا يلعب مع جيفونتوس الإيطالي. سوف ربما يغادر إيطاليا إلى برشلونة مرة أخرى، ليس مدريد وإنما يلعب في فريق واحد مع ميسي. ليس هذا هو الخبر الذي أردت أن أقول، لا، أردت فقط أن أقول هل تابعتم وشاهدتم تلكم لقطة واحدة من رونالدو الذي يبلغ من العمر 36 سنة؟ لقطة واحدة خسرت شركة كوكاكولا كما أذيع 4 أو 6 ملايير من الدولارات. نعم، بلقطة واحدة. إنه مؤثر جدا، يؤثر. لماذا لا تكن أنت مؤثر بأخلاقك بإسلامك؟ هذه الرسالة التي أردت أن أوصلها. ليس الغرض أو الهدف أنني أقول لك هذا سوف يرحل من جيفونتوس ويلعب مع برشلونة أو شيء من هذا القبيل، لا، بل أردت فقط أن تكون أنت من يؤثر ولا يؤثر عليه بسبب رونالدو أو غيره. أتمنى أن يكون الفيديو نال الإعجاب ديالكم والرسالة ليست مشفرة بل واضحة. أتمنى أن تكون مفهومة لشباب المسلمين. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.